صلى على الحبيب. الله يا علم. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار جل جلال الله. الله أكبر. الله عليك. وسخر لكم الشمس والقمر عليك. وسخر
وسخر لكم الليل والنهار الله أكبر. أنت مولانا. وسخر لكم الليل لا إله إلا الله. عليك يا سيدنا. الله أكبر. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا عليك يا سيدنا. زيدني كمان ده زيدني عليك يا كمان حبيبنا. ده جميل زي دي الافلام اللي محدش يعرف يجيبها الا انت والله الافلام بتاعتك انت بس ده بحق اكيد الله يا سيدنا. الله يا شيخ. عليك يا مولانا. الله أكبر. ما شاء الله. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها الله أكبر. عليك. والله يا سيدنا. عليك. إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا ما شاء الله. عليك. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام
الله. الله عليك يا مولانا. أكبر. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا إن شاء الله يا سيدنا. الله عليك يا سيدنا. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. يا روح الروح. الله أكبر. السلام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس الله. فمن تبعني فإنه الله عليك. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. يا سيدنا. يا سيدنا. ربنا عليك. ربنا إني أسكنت